ليه تشربيه في الكافيهات ب50 جنيه. تعالي بقى اقولك ازاي تعملي رغوة الكابتشينو وتحتفظي بيها في البيت وقت ما يجيلك ضيف في دقايق تكون جاهزة بالشكل القمر ده. عايزة اقولك طبعا ان النسكافيه ده كان عندي قبل المقاطعة، تقدري انت تطبقي نفس الطريقة على اي نوع انت بتحبيه سواء على كافيه او اي منتج مصري. عايزة اقولكوا بجد في 5 دقايق بتعملي احلى واجمل رغوة تحتفظي بيها في الفريزر زي ما قلتلك، وقت ما يجيلك ضيف في دقايق بتكون جاهزة. اعملي مشروبات الكافيهات في البيت بابسط طريقه وباقل تكاليف. عايزه اقول لكم بجد تحفه زي ما انتم شايفين. يلا نبدا بسم الله ونصلي على الرسول. اول حاجه هجيب عندي شفشق الخلاط او الكبه او المضرب الكهربائي او الهاند بلندر المتوفر عندك، وطبعا هستخدم السلاح ده زي ما انتم شايفين كده. هجيب كوبايه من النسكافيه بتاعي، وطبعا نفس الكوبايه اللي عايرتي بيها النسكافيه هعاير بيها كوبايه من السكر وبنص الكميه ميه. يعني لو حطيت كوبايه نسكافيه هحط كوبايه سكر ونص كوبايه من الميه زي ما انتم شايفين كده. وهبتدي بقى اضربها ضربه بسيطه كده، يعني مش على طول. اول حاجه اضربها واحده واحده بالشكل القمر ده كده. بعد كده بقى ابتدي اشغل عليها المضرب بالشكل ده كده على طول. عايزه اقول لكم بجد تحفه، كل ما تضربيها كل ما تعمل معاكي فوم ورغوه اكتر. بس بصراحه هنا الكبه بتاعتي ما كانتش مساعداني ومضايقاني شويه زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لك كل ما تضربيها كل ما تعمل معاكي فوم وتطلع معاكي نتيجه احلى زي ما انت شايفه كده. بسم الله ما شاء الله، في دقايق كانت الرغوه بتاعتي جاهزه بتاعت الكابتشينو بالشكل القمر ده كده. تقدري بقى تحتفظي بيها في التلاجة اسبوع مش اكتر من كده. اما في الفريزر بقى تقدري تحتفظي بيها في الفريزر، بس اهم حاجه تحطيها في علبه تكون محكمه الغلق وطبعا منشفاها كويس جدا. يعني اقصى حد ليها في التلاجة اسبوع. اما الفريزر تقدري تحطيها بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين على الفريزر بقى، وسيبيها في اي وقت انت حابه تطلعيها. هتغلي اللبن وتفضي على طول في الكوبايه المعلقه اللي انت عايزاه زي ما انتم شايفين اهو. بسم الله ما شاء الله. تعالوا بقى نعمل كوبايه كابتشينو تحفه كده في دقايق. زي ما اول حاجه هجيب المج القمر بتاعي، وطبعا هحط معلقتين من رغوه الكابتشينو بالشكل القمر ده كده. طبعا انا مش هضيف سكر لان انا حاطه السكر الكافي للكميه المناسبه بالظبط زي ما انتم شايفين اهو. لو انت عايزه تزودي سكر مفيش اي مشكله خالص. وهبتدي بقى اغلي اللبن وانزل على معلقتين الكابتشينو بالشكل ده كده. وعايزه اقول لكم بسم الله ما شاء الله شايفين الرغوه والفوم قد ايه. لو انت طبعا بتشربي المج القمر ده في اي مكان هيكلفك 50 جنيه. شايفين بسم الله ما شاء الله. انا عملت بقى كميه اوفرها في الفريزر، وانا وقت ما يجيلي ضيوف هستخدمها بالشكل القمر ده كده واطلعها وتفضل معاكي فتره طويله جدا، وكمان في دقيقه هتكون جاهزه. شايفين الجمال والحلاوه. طبعا علشان تقدميه زي الكافيهات بالظبط تقدري تديله من فوق رشه من الكاكاو او رشه من القهوه سريعه الذوبان اللي هي نسكافيه دي زي ما انتم شايفين كده. وبالهنا يا رب. عايزه اقول لكم بجد تحفه، طريقه سهله جدا وبسيطه قوي. لو جالك ضيف على غفله تقدري في دقايق تكوني مجهزه احلى واجمل مج كابتشينو زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. وعايزه اقول لك ان المج بيتحط له معلقه كبيره جدا. انا كنت حاطه معلقتين كبار كان عامل لي فوم كبير جدا. يعني انت كمان تقدري تحطي معلقه واحده بس. ادعمونا وده بلايك كان الفيديو للفيديو بتاعنا النهارده. واشتراك بالقناة فهذا يدعمنا كثيرا.